فليكنز العميل اللي شغال عند الإخوان المسلمين الوعش بيقول يا سيدي لما تم انتخاب مرسي سعت الإمارات والسعودية حسب قول مسؤول دبلوماسي أمريكي يعني دبلوماسي أمريكي قال إنه الجنرالات بدأوا يعد العدة ووفقا لعدة مسؤولين أمريكيين حسب الكلام اللي قدام حضرتك بدأ أبن زايد وبندر بن سلطان رئيس المخابرات بندر بن سلطان أبوه الملك سلطان لم يكن اللي يعترف به لأنه ابن امرأة يعني ممكن تكون إلترية أو لمنة مش عارف يعني امرأة صمراء وكلنا أولاد آدم ولم يعترف به حتى فترة طويلة وبندر بن سلطان هو عراب غزو الأراء بدلا ما غزو السعودية في 2003 لأنه اللي هاجموا على مبنى التجارة ما كانش فيهم ولا واحد أرائي ده كلهم إيه سعوديين وإماراتي واحد مصري بيقول لك أنه بدأوا التلاتة يتأمروا محمد بن سلمان محمد بن زايد وبندر بن سلطان ومحمد دحلان عشان يزيلوا ومرسل وكان جنرالات الجيش المصري يتآمرون بالفعل ده كلام الراجل الوحش ده يتآمرون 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 مش يقول لك أنه يتآمرش على حاد احنا مخدش حاد احنا مخدش عنه كلام ده كله وكلام أو أنت ولا يغني عنك من الحق شيء يتآمرون بالفعل ضده وقد استطاع بندر وبن زايد الوصول إلى وزير الدفاع المصري آنذاك يعني أيام الرئيس مرسي وصلوله الفريق السيسي وهو عدوه بتقديم عشرين مليار دولار كمساعدات إذا تم بخلق الرئيس مرسي يبقى مش تلاتين يوني وبقى ومش والشعب مش راضي بقى وفكرة أنه تبرد بالانتخابات المبكرة هو مرضوش ليلة أنه اللي دافع دافع عشرين ايه مليار دولار والعشرين مليار ما تعرفش يوم ما فين حادث تعافوا ما فين لا بالله عليك تعرف حافظ بقول دخلوا الخزانة ما دخلوا شغل كما بدأت الإمارات والكلام لديكستر فيلكنز في النيويوركر وبدأت الإمارات بتمويل حركة مناهضة للحكومة تم بنائها حول مجموعة شبابية تدعى تمرد ومع بدء الانقلاب استخدم بندر وبن زايد للأسف ودحلان الفلسطيني المنفى المنفي خارج البلاد لنقق استخدم بندر وبن سلمان في خطأ هنا على الشاشة ولا استخدم بندر والسيسي ودحلان الفلسطيني المنفي خارج البلاد لنقل الرسائل والأموال إلى المتعاونين مع الجيش المصري حام هذا والله يا أستاذ التعجيمي لو تيجي علييا اللقطة دي تاريخية قوي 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 والله ما هتندمه أبدا على اللقطة دي على الشوية على الشوية استخدم هؤلاء اسيسي وبندر ودحلان لنقل الأموال إلى المتعاونين منين من الجيش المصري حبيب قلبي انت يا فليكنز حبيب قلبي والله يا حبيب قلبي